هلا شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا اليوم عندي مقلب بالجماعة، راح اسويهم مقلب هسه حاليا. احنا دنصبغ بصالون حلاقة، اتفقت وياهم قلت لهم اصبغوا لي لون جدار الامامي احمر ولون الجدار الخلفي راح يصير بيجي. فراح ادخل عليهم واقول ليش عاكسين الالوان، اريد اشوف ردة فعلهم. تابعوني شباب، يلا انتظروني. شنو هذا؟ على ابو شنو هذا؟ شو مسوي؟ شو مسوي؟ شو اتفقت ويا كمان؟ شنو هذا؟ شو قلت لكم انا؟ على شنو؟ على الالوان هاي، مو قلت لكم البيجي هذا يدخل بهذا الجدار الامامي والاحمر يدخل في الجدار الخلفي؟ خلي يولد. شنو خلي يولد علاء؟ والله قلت لي هنا البيجي وهنا علاء ما يصير هيك هسه، علاء شو يقول علي هسه؟ يعني بالاخر مو التوجه للنتيجة ما ادري بعد. محمد قلت لكم هذا يصير احمر وهذا يصير بيجي. والله اقسم بالله انت قلت لي هنا البيجي وهنا الاحمر. لا لا ما اتفقنا هيك، ما يصير. والله بيجي. لا والله انا قلت انا اتاكد قبل لا نحدد. محمد ما يصير هيك محمد، شلون؟ والله ما ادري. انا ما انتبه علي، مو قلت لكم هسه يجي، بس بقول هذا جدار احمر وهذا جدار بيجي. والله قلت لي الاحمر هنا والبيجي هنا. انا ما في حكي، انت تفضل. والله قلت لك انا قال غبي انا اول مره اشتغل محمد تقلت. لا انا متفق وياكم، قلت لكم هذا احمر وهذا بيجي، وقفتكم وراحت قلت لكم هسه اجي. يا بس سمعت الكلام. والله انا بس ما سمعت الثاني، سمعت بس ما ادري بعد. لا تخبرون ثاني، انا جيت لكم ما صبغت لكم الالوان، هذا الاحمر قلنا يصير بالظهر وهذا البيجي يصير هنا. صار الحلاقه ترى مو لعبه. هسه العالم شو تقول علينا؟ بس يعني هم قافلين يقول الاحمر هنا. اي قافلين، مو حتى لا مو قافلين، انا قلت لكم وجهتكم قلت لكم هذا احمر وهذا بيجي. يعني شلون بيجي؟ والله ما قلت لي بيجي هنا، انا اكلت انت وقلت لي الاحمر هنا. لا ما اشتغلت على الشغل هذا. بس شلون يعني؟ بس ان شاء الله شغل ممتاز. انا ما صدقنا خلصنا حمود والله ما شغال، انا ما شغال نتصرف وياك، خلصت ما خلصت ما شغال. لا تقول لي ما بس شو تسوي؟ علي مثلا اي اسس اول من جديد. لازم يتاسس، لازم يتاسس. شو اسوي لكم؟ انا مشكلتكم انا وجهتكم قلت لكم هيك اريد الالوان. صار لنا ساعه ننتظر يشرب. ساعه ما صار 10300 يمكم، قلت لكم هذا احمر وهذا بيجي. بابا انا سمعت هيك قلت لي هنا بيجي وهنا احمر، انا قلت لي هنا انا طلع ذاك. انا اتخبر انسان ما اعرف انا شو صار اشتغل. من الشغله اللي انا اسويها افكر بيها حتى عشان تخابروني تاكدت منها. قلت له والله قلت له خالد اتاكد قبل لا نحدد. قلت له لازم اتاكد والله. انا بنشوف شغله ما متابع عليها. انا متاكد والله متاكد، الاحمر شنو؟ الاحمر هنا والبيجي هنا. القصه يعني ما صدق انت على ما ادري. يعني شلون شلون هيك حاله؟ لازم يتاسس كل شيء يشتغل. خليه يشوف السقاط الاول وعود ناسسه. محمد ما لي شغله، ما لي شغله، حتى لو 12 بالليل مشكلتكم. والله كسر راسي حتى من كسر راسي. محمد ما كسر راسك، احنا جاي نشتغل، ما جاي ندور راس وندور من انا مو انا علي اجي اشتغل، لا على ودي انا اتحمل المسؤوليه، هسه يقولون لي شو اتفقنا وياك، شو اقول لهم والله؟ حتى صبغ ما يكفي يا محمد. انا صبغ هواي، انا ما يكفي، راح ادخل هنا مو هذا راح يصير احمر وهذا يبقى بيجي. هسه تغيرون والله بيجي زايد بيجي. لا حد يحكي زايد، غيرون الالوان هسه هذا احمر يرجع وهذا بيجي. شنو هاي؟ اي نعم. لازم ننتظر يشوف على ما ادري شغله ينتظر تجيب بنتلات، لازم تجيب بنتلات. جيب بنتلات، مشكلتك اساس تتحمل من يوميات المقصد انتم تجيبون بنتلات. انا متفق ويا العالم هيك. بعد يومك على ما لا حتى انت وياه. لا لا انا على لا على وجهي قلت له تاكد من عندك قال مالك شغل اشتغل. محمد لا تخبر بس انا ايش فهمتكم انا؟ ها؟ والله مثل ما فهمتني قلت البيت هنا والاحمر هنا، هذا ثاني. اي بس هسه شنو راح يصير الاحمر هنا والبيج هنا؟ هسه انا مو قلت لكم هذا الاحمر اريد هنا والبيج هنا؟ لا تخبرني انت، مو قلت لي الاحمر هنا والبيج هنا. هسه انا قلت لكم هذا البيج يصير بهذا الضلع والاحمر بهذا الضلع. شو نسوي؟ شو مسوي يلا؟ لا بس ما قلت، بس ما قلت. وهسه عشت انتم. لا انت خبرت عمو. المبادرة ما سويت لكم. لا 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 سويت كاميرا خفيرة. والله قلت لكم هذا. بيجي وهذا احمر. بس شوفوا شو تقولون، هذا مقلب. عمي كسرت راسي من الشغل. لا ما كسرت راسك حبيبي. يلا. والله صحيح. اي هاي والله طبعا. تعال تعال شوفوا. مستحيل. نعم مو مستحيل. يلا. والله العظيم صعبة. عبرت عني. يلا ماشي. هلا شباب يلا. هاي ليش؟ هلا عجبكم المقلب ان شاء الله. هاي ليش؟ شباب اللي ارجو منكم الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. وقعت قلبك شنو ذنبي؟ مشكلتكم وقعت قلبك ما وقعت قلبك. يلا والله قلت انا اليوم. حبايب قلبي الله.